ونيش. سير ربيع هضري. ها انت شوف، سبحان الله العظيم. هضري يا ربيع. السلام عليكم. اليوم راه كنتواجدوا في المقبرة ديال حي النهضه، وشوف اش لقينا. شوف عباد الله هاد المنكر، شوف هاد القفل. حتى لينا العيالات نتوما على التشعويد تالين، واش ما خفتوش الله؟ لا اله الا الله. هادشي اللي هزيتو وحطيتو وسط المقبرة وسط الروضه، واش ماشي حرام؟ هاد القفل علاش؟ هاد الزرع المحروق علاش؟ وهاد الشيء التخربيق علاش؟ واش ما غاديش تموتوا؟ واش ما غاديش تحاسبوا يوم البعث؟ هادشي اللي كديروا يا العيالات يا المشعوذين والطلبة راه حرام عليكم. بركة عليكم من هاد الذنوب، بركة عليكم من هاد الشرك الناس. بالله. اتقوا الله. ما هي الشرك راكم بالله. كتشركوا بالله. دابا شنو درتو في دنيتكم؟ اش درتو فيها؟ واش ذنب هذاك السيد بعدا؟ وذنب هاد السيد ولا هاد السيدة اللي دايرين لي هاد الحاله، واش ماشي حشومه عليكم؟ لا ها حول ولا حرام عليكم العيالات، تفيقوا من القلبه. راه ما دايم غير الله، وما غيبقى غير الله وجه الله. واللي دار الخير راه داروا لراسو، واللي دار الشر راه بيتلقى ليه. شوفوا عباد الله، ها انتم الطفل بسوارتو، ها هو الزرع محروق، ها التخربيق الاخر شنو هو وسط هاد المقبرة. هاد السيد اللي حاطين عليه هاد الشيء، واش ماشي حشومه عليكم؟ واش هاد السيد اللي راقد وحفرتوه حطيتو فيه هاد التشعويد، واش ماشي حشومه لا إله إلا عليكم؟ الله. هادشي اللي كديروا راه حرام. بركة عليكم من هاد التعويضات، فيقوا هاد الناس، راه ما كاين غير الله وما غيدوم غير الله. وحرام عليكم وبركة عليكم. ها العرض ديال سيدي ربي، عتقوا الشباب اللي كتكرفسوهم، وبنات الناس اللي كتكرفسوهم، والرجال اللي كتكرفسوا. وبارك عليكم المشعوذات، الله يرزقكم عذاب الدنيا قبل الاخرة. يا ولا اله الا ربي. الله محمد رسول الله.